يا مرحبا في حفل بن ضبان جعله في المراد. ترحيبة حسب السلوم مكمله ومجمله. الليلة الشعر فيهم خير والأجواء براد. الشعر فيهم خير والأجواء. أضرب مثل والناس دايم يضربون الأمثلة. دام البقى في حفل بن ضبان شيخا بالوكادة، ونشهد أن الأول من قسم راعى الأول. الشعر رمى يهوى رمي بالركادة. يا وارد المشلة حبلك وانقضه واللفتلة. يا ابو فهد حنا اجتهدنا لك وزدنا الاجتهاد، والسهل ما هو سهل كان ان الولي ما سهله. وندري انك لو نفخت الجمر طيرت الرماد، واللي موسع خاطري خابرك ما فيك عجاله. خلوها الاجتهاد اللي يعدي عن زحازيح البلاد. ما هو بعيب اللي عملته واعمله ثم اعمله. خذ الحذر لا تعترض بين الفتيلة والزناد. تمسي وتصبح وانت شايل في ذراعك سلسلة. هاي من يوم حطوا دايره تدعم كافحة الفساد. ما عاد تلقى من يهبد الزور ويقول ازهله. قصيدتك سلمتها الفنان عبد الله رشاد، وناس بيعي ما قدم شي ما هو بالهلا.
ذكرتني غزوة بن طالب وطارق بن زياد اللي يسوقون الركايب جاهزه ومحمله صيدتي غنوا بها الشجعان وعيوني حداد ما هي مثل بعض القصايد طالعه ومحوله انت تبدع ومفطح لا صباح ولا جاد تحمد الله كان جات مخصله وانفصله يا أهل الطوارق القديمة والطوارق الجداد بعض العرب شفته يغنيها وهي ما هي بلهبة انت هلا وان الناس تعطيك الصحن من دون زاد عذرت في البندق لا والبندق عليها قنبله الطوارق الجديدة عندكم حان الحصاد الله ولا زرع ما يوجد في غصون سنبلة أقول جاد الله على من جاد واللي جاد جاد الخير واجد في الصحن لكن في الرز بصلاة حنا خلقنا الله نحب الضحك ونحب العناد والخير محد يجهله والشر محد يجهله وحده من الثنتين خلوها تحظ الفشداد الغالية بجنيها والأخرى تثمن بهلالة لابد صياد المنايا يا بعد حي ينصاد الطب شرعي والنتيجة فيه مره وعساله
اعطيك اللحم على مره فهلا خيره كل يحسب بعمله وقت التناد لكن في الدنيا قليل اللي يحسب بعمله لكن في الدنيا قليل اللي يحسب بعمله خيره كل يحسب بعمله خلوها ما ادري اذا كنا شغل كويس.